السلام عليكم خاوتي أزول، تحية كل شاب زائري داخل وخارج الوطن. مرحبا بمشاهدينا الكرام في قناتكم قناة أوروفينا جديزات، قناة أخبار المنتخب الوطني الجزائري وأخبار محترفين وفتح الفساد الرياضي بكل أنواعه، ولسنا تابعين لأي طرف. خاوتي خواتاتي ما تنساوش تبارطاجوا الفيديو تاعنا وديروا لنا لايك باش ان شاء الله يلحقوا لاوسع نطاق. اليوم خاوتي غنتكلموا ملف تري امبورطون، بعد ما تسمعوا هذا الفيديو تفهموا سبب هذا الفيديو اللي غادي نخدموا اليوم. شوفوا خاوتي. دعت سلطة ضبط سمعي البصري اليوم قناة الهداف تي في إلى التقيد بمناقشة المواضيع الرياضية في إطارها المهني لا غير، والالتزام بالموضوعية في إدارة الحوارات. وقامت سلطة الضبط باستدعاء مسؤولي القناة وقدمت لهم ملاحظاتها حول برنامج بالمكشوف، وذلك على خلفية شكوى تقدم بها الاتحاد الجزائري لكرة القدم بتاريخ 3 فبراير الجاري، والتي تتهم فيها قناة الهداف تي في بشن حملة تمس بشخص رئيس الاتحادية وكذا أعضاؤها من خلال الحصة. فوالا شفتوا خاوتي، شفتوا الفيديو. السوجي اللي غادي نتكلموا عليه اليوم هو حول الانذار الذي جاء لقناة الهداف على جال الحسد بالمكشوف، على جال التصريحات. هما نسبوا التصريحات تمويه، قالوا باللي من التصريحات كلمات مشي مليحة بذيئة كذا وكذا لبعض الضيوف وكذا، ولكن انا عندي الحقيقه، ومن بعد جبنا من المصادر تاعنا الموثوقه من الاراف من سلطه الضبط. جاء عندنا احبابنا الله يكثر خيرهم، عطاونا كاع السبب الرئيسي لهذا الانذار اللي جا الحق الهداف. والحاجه اللي نقولها لكم، الحاجه المليحه هي الحصه ماهيش ملغى، جاهم انذار عادي. ما قالولهمش ما تهضروش على زاد شيء، قال لهم لعب منا، ما تهضروش كلام شويه حار، ما تسبوش منا. ولكن الحقيقه مش على هذه، انا عندي الحقيقه علاش عطاهم انذار، باسكو تعدوا واحد الحدود خاطر رياضيه. دوك في وسط الفيديو غادي تعرفوا، نعطيكم واحد الفيديو تشوفوه باش تعرفوا بلي علاش تعاقبت قناة النهار. حاجه الميساج اللي غادي نقولها خاوتي، اللي بغى ما بغاش الله يسهل عليه. انا راني متضامن مع قناه الهداف، طونك شتكى بها زطيوش على جال ما تفضح الفساد تاعه. انا متضامن مع الهداف، واللي ماشي متضامن مع الهداف الله يسهل عليه نهضر على واحد الشعب نحترم رايه. ولكن بعض الخروطو داندويات خرجوا في اليوتيوب يستشفوا في الهداف. علاش ما هضرتوش على الفضيحه تاع ديك؟ علاش ما هضرتوش على الكومونيكي؟ علاش ما هضرتوش على هذيك؟ علاش ما هضرتوش على هذيك؟ ما هضرتوش تاع الاي دي سي تاع الايفا؟ ها باغيين يتنبحوا على الاخر. انا شويه افيك الهداف كونتر زاتشي، راني معاهم. شحال من خطره نقول لهم بلي وندير لي ديكلاراسيون تاعهم بلي من يذبحوا زاتشي ندير لي ديكلاراسيون تاعهم تاع بن شيخ ولا رضوان بوحنيكه. راني متضامن مع الهداف 1300 مره لا غالب خاوتي. دونك مشاكي بهم واحد فاسد، راني معاهم 100%. وهاد العباد اللي راهم يكريتيكو في الهدف نقول لهم كلامكم ريح في الشبك، الهدف ستبقى صامده كونت سطيوش، رانا معاهم. فوالا خاوتي، اليوم نتكلموا لكم علاش سيسبوندار، غادي نقول لكم علاش. دوك من بعد ندير لكم فيديو اخر، ولا قد نوقف في هذا الفيديو نقول لكم بلي واش دارت النهار، واش دارت بير تي في، واش دارت الاخر، وما ما جهه انذار. غير على اساس سطيوش جات على الانذار لا. اللي دار الشكوى، الشكوى جات من نيران صديقه من صحفيين سابقين في قناه الهداف، ومنهم السكرتير جينيرال امين عام صحفي قديم في الهداف، وعده صحفيين يخدموا فيها. هما اللي حروا 3 صفحات دقيقه فلانيه دقيقه فلانيه، ولكن هما شيوخه ضربوا ضربه، عرفوا وين يضربوا قناه الهداف، عرفوا وين يضربوها باش سلطه الضبط وافقت لهم. جابت واحد التصريحات خاطي زاتشي، وبها ضربوهم. غادي تعرفوها شايله هنا. تعرف بلي حنا ما عندنا حتى اشكال مع اي احد، ولكن غادي نقول لكم علاه. غادي تسمعوا هذه التصريحات خاوتي، هنا غادي تعرفوا علاش قناه الهداف جاها انذار وقالوا لها ما تعاودوش. قالوا لها روحوا خدموا على رواحكم، مانيش نقول لكم ما تهضرش على هذا الشيء، ولكن اي في تو دي وما طيحوش بزاف، غير سبه مولاتها حدوله السبه. هذه التصريحات شوفوها خاوتي. لما نتكلموا على المنتخب الوطني وعلى الاتحاديه الجزائريه لكره القدم، شاهدوا ما قام به هذا الاسبوع اكبر مركز كروي، سي محفوظ قرباج محمد وعلي بن شيخ، اكبر مركز كروي في افريقيا واحد اكبر المراكز في العالم تم تدشينه هذا الاسبوع
من طرف الاتحادية الملكية للفئات الشبانية وللمنتخب المحلي وللمنتخب الأول. شاهدوا ثم نعود. ركب محمد الخامس محمد السادس أكبر مركز كروي في إفريقيا وأحد أكبر محمد الخامس مركز. نعم في العالم. هذا جديد. بهت الذين كفروا. يعني احنا نديروا مراكز نرسكليهم شويه ونقولوا جبنا الشبان نعطيو لهم وين جيت من جيت. يعني خليك انت تخرج البطاقه الحمراء. علي بن شيخ اليوم نعطيك الكلمه. انا ماشي غير روج، انا خرج المدفع. انا واش من روج هذا؟ انا ديجا بور كومونسي رئيس اتحاديه تاع المغرب نقول له تبارك الله فيك يا سي القجح. نعم. هكذا نقول له تبارك الله فيك، لان انت خدمت لوطنك وخدمت فريمون لبلادك وسي تان بليزير. احنا انني غرت كي شفت هذا الشيء هذا، ولهذا نقول لك يعطيك الصحه وتبارك الله فيك. وانت هنايا بيان سور الشعب الرياضي المغربي والدوله المغربيه ولاو تحبك، وماذا بها تزيد تشوفك انكور تروح بعيد. سي مالورو. l'Algérie بلو غران بي دافريك 4 سنوات ما درنا والو. راهو من قبل كيف دار الا سونتر سيدي موسى وسقم لا فيديراسيون. كيف دار او موان دار سيدي موسى رجعوا في طب باش ما نتبادلوش وخدم لا فيديراسيون مليحه. ومن بعد ثاني في 4 سنوات ما شفنا لا اكاديمي، شفنا إلا الكاراز تيكانوي لياس مامولوديا الاربيتراج الشتاء تاع الحد، شفنا غير الفساد كو دي سكوندال هكذا. انايا ما نخليش يترشح. علاه؟ تكلم ترشح تاع الفيفا هذيك من الاول كنا نورمالمون لا ديميسيون تنحط بالسيف. اليوم نورمالمون ما تنحطش. علاه؟ انا اليوم بحثت شويه على هذا فوزي القجاح. سي لا بريمير فوا انا خاطيني ندخل في هذا اللي نخليك انت وهما اللي سبيسياليست في هذا الشيء. هذا فوزي القجاح في 4 سنين واش دار؟ سي انورم واش دار في المروك. شوف اللي البوليتيك تاعو كان سور البروغرام تاعو سور ديفلوبمون دي فوتبول. بدا يطاكي لي زانفراستركتور الى ميزو نيفو لي ستاد، دار لك لي تيران دو بروكسيميتي انورم دون توت لي ريجيون لي زاكاديم. دار العجب واش دار في المروك، دار العجب هذا السيد وانا نحييه. هذا لا بروميير فوا اللي قريت ستادير واش دار في 4 سنين. هذا جبل وهنا ما كاين والو. اسمح لي، هو ما يحبش هذه الكلمه ولكن نطرحها لك ليك. يقول لك ما دار والو، هو ما يحبش هذه الكلمه. يقول لك انا خير دين زتشي والاتحاديه الحاليه تقول لك انا حبس ما تقوليش كوب دافريك. يقول لك فزنا بكاس افريقيا. شفتوا خاوتي تصريحات على كذا وكذا، حقيقه ماشي غزت فيها. هذه تصريحات اللي ركز عليها سطيوش اعطاها سلطه الضبط، عطاهم التصريحات تاع التمجيد اللي داره بن شيخ على الاشقاء المغاربه، على المنشات تاعهم، على من كومبورا فوزي القجاع وكذا وكذا. انا حقيقه كان بور موا كثر بن شيخ، كثر شويه، كثر حكاو عليها بزاف. واللي هذا زاد شيء لعب لهم بلي سونتيمون مع السلطات. ولكن لعبت ولا درت لهم لو كان جات الدوله معاك، لو كان حبسوا الحصه ما حبسوهاش، ربحت غير الشتاء نورمال. بن شيخ قال كومبارا باسكو صح نعاودها ما غاديش تكومبارا معها، ما تكومبارا حقيقه. ما انت ما خدمت والو هذه 4 سنين، الاخر خدم وكولس، الاخر ماغري فاسد وكذا وتاع النظام تاعه وخلاط وكابل في الفساد، ولكن فاسد بصح خدم بلادو. انت يا من صغرك وانت تبيع وتشري في لي زاربيت بالليكيب تاعك تاع اللي طلعتها بالتخرويط وما خدمت والو. كره جائيه فضيحه مو فضيحه، وراك تحوس ثاني تهددنا بالفيفا. اعطيتكم خاوتي السبب الذي بسببه قناه الهداف اخذت انذار، لخاطرش قالوا لهم ما تحكوش. علاش تحكوا منا عرفوا بلي كاين الحساسيه كومباريتو غوفرنمون الجيريان مع غوفرنمون الاخر. هنا وقعت واحد الامور، ولكن حنا نقولوا الحقيقه. حنا ما عندنا مشكل مع حتى واحد. هي حقيقه رميت الورود بزاف يا بن شيخ، وحنا زيتنا في دقيقنا يا عليلو. روحوا نقولوا انت كنت مجد في الدوله، كبيره.
على خاطركم، خاطرك الهداف دات انذار، ولكن كاع هكا شوي راني متضامن معاك 1000%، ماني متضامن معاك. طونك راك تحارب في زاد شيء راني معاك، تحارب في الفساد الرياضي انا كاع اللي يحارب الفساد راني معاه، ماغري بن شيخ انت فيك واللي عليك، ولكن بور لو مومون راك عاجبني. شاه باغينا هاد الدوله نحبسوا الهضره ونكومباروه مع لي فوازان، اقلعوه لنا في اقرب الاجال. هو اللي جاب لكم الهضره، زطيوش هو اللي جاب الهضره، هو اللي جاب لنا الهضره. وعلى بالي خاوتي راكم تشوفوا الامام هذيك اللي ديكلاراسيون جبتهم من عند اليوتيوبر المغاربه، راهم يخدموا بلي ديكلاراسيون تاع بن شيخ بزاف. اي واحد يجبد كلمه مغرب راهم يخدموا بها. انا اقسم بالله البرامج تاع المغرب والله ما نتفرجهم، هما يتفرجوا فينا سون بيتي متابعين. احنا اقسم بالله ما نتفرج، شوف والله ما نتفرج يوتيوبر، والله ما نتفرج لي شان تاعهم، اقسم بالله ما نتفرجهم، والله ما نسامعش. طيب ولا يخرجوا قبيله درت بن شيخ لقجع لقيت كاع اليوتيوبر هاضرين عليه. سي بور سا بن شيخ ايفيتي ما تزيدش تحكي عليهم، ايفيتي هذوك الناس معليش، هذوك يبقوا خاوتنا اشقائنا كاع اللي راه واقع منا ومنا، احنا ما لا دخلنا في هذه الامور. ولكن شابين نقول لكم هذا هي السبه. الامور راحت لابعاد سياسيه، حاجه اللي مليحه الحصه ما غاديش تبقى لنا ما تروحش، هذه كاين مليحه. ونعطيكم عده اسباب، كاين عده امور. كاين الحصه تاع سميها لي الحصه تاع ما بين الجدران حبست، فات اللي مات فات هذيك اللي حبسوها. هنا تاع كان عينهم كون حبسوها، لو كان جات الدوله دايره سوتيا لزطيوش حصه تنقلع. ولكن هو بيكاهم بلي فيديو تاع لي فوازان تاع الجيران تاعنا، ولكن تاع الجاره الغربيه. ولكن احنا المهم قلنا لكم شكاين، نجدد السوتيان تاعي قناه الهداف، راني معكم متضامن معكم، واللي يستشفى نقول له والله ما دير حاجه، باسكو طونك راه كونت زطيوش راني معاك. انا نتحالف مع الشيطان باش ترحل اتحاديه العار، اتحاديه الفساد، اتحاديه المهازل، وهذوك الناس نقول لكم احلام سعيده، ما بقاش قد اللي فات، ونسمع اخباركم باذن الله. ليسونسيال خاوتي رانا عقابهم لاخر دقيقه. السلام عليكم وانتو تيفا لاجيري.